رجعت لكم اليوم فيديو جديد. اليوم الفيديو راح يكون عن اسهل جاتو، هو جاتو القرفة اللي كتير طيب عن جد. خلينا نبلش ويلا نشوف المعدات. يلا الحين 1 2 نص كاسة زيت، كاسة سكر، بيكنج باودر. طبعا مشان جاتو القرفة لازمنا 3 معالق صغار قرفة وبيضات. هلا خلينا نبلش. أول شي رح نكسر 3 بيضات. حنضيف أول شوي. هلا راح نضيف كاسة السكر. ونخفق. هلا بنضيف نص كاسة زيت، واللي عنده فانيليا يضيف فانيليا. انا ما عندي فانيليا فما راح اضيف فانيليا. اذا كان الفانيليا بتعطي طعم اطيب حلاوة. ونضيف البيكنج باودر. ضفنا البيكنج باودر. طول شوي الأمر لتوفرنا. هلا بنحرك قرفة صغار، ريحته بتجنن القرفة، مشان هيك أنا بكتر قرفة. بضيفه 3 معالق صغار صغار، يعني هدول تبعت الشاي. وبنحرك طبعا. حنضيف هلا شوي شوي تدريجا الطحين، شوي شوي. برأيي لازم ابدل بايدي مشان ما يكتر. انا هلا بيكون صار وللفرن، وهذا رح احطه بالفرن وارجع لكم. ذات انا عطاله شوية عزبت من هذا القالب لانه ما دهنته على مظبوط طلع. بجنن والله. انها اسمر جنن. اشوفكم في الفيديو الجديد.